هذا الشيء اللي وقع، عمرني ما ضربت ليه الحساب. الاسم ديالي التهامي، في عمري 40 عام، كندير التجاره، كنسكن في مدينة مراكش. مرحبا بكم في مدينة البهجة والنشاط. مورا المكالمة كنت ما نتيقش حتى لقيت راسي ربحت كاس ديال الذهب، وماشي غير كاس ديال الذهب، كاس ديال الذهب فيه 100 غرام. تبارك الله السي التهامي، شحال هذا كنتمناو ليه هذا الكاس، ان شاء الله هو وصل. هذاك النهار كنا كنتفرجوا في الكره. يلا السي التهامي، جيب لنا كوكاكولا، نتفرجوا غير حرفي ولا. نزلت نجيب ليهم كوكا، وانا جاي في الطريق قريت بان فيها الربحه. ما عرفت علاش راسي قال لي شارك، سكانيت، دخلت الكود، حتى كدوز شي يامات وصلتني مكالمة تبدلت لي حياتي. قالها ليا في الاول ما تيقتوش، ولكن ملي قالوا لي ربحتي معنا الكاس ديال الذهب فرحت اكثر منه. ماشي اول مرة غادي نربح مع كوكا، العام الفايت ربحت معاهم trottinette، هذا العام ربحت معاهم كاس ديال الذهب. تما جيت للدار وقيت الغداء، ضروري القفه ديالي تكون فيه كوكا. مرحبا بكم. نجي الا ما كليتهاش مع كوكا ما درتي والو. حتى هما ديك الساعة ما تيقوش، حاسين حتى هما بواحد الفرحه، فرحانين معايا حتى هما. فرحنا معاه مزيان، واحد الفرحة اللي هي ما كتوصفش. السي التهامي، الصحة مبروكه، فرحنا لك بزاف على هذا الكاس ديال الذهب. لا راه داك الكاس نشوفوه. صعيب نوصف لك باش كنحس، الخير ديما غادي يجيك من البلاصة اللي ما عمرك توقعتيها. ثق في راسك والفرصة الذهبية ديالك راه كتسنى. حتى انت شارك في المسابقة وربح كاس ديال الذهب.